صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واحشرنا معهم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أقوانك وأنصاره اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام واغفر لي تلك الذنوب العظام وارزقنا حج بيتك الحرام چی میخوایم میشه وارزقنا زيارة قبر الحسين في عام هذا وفي كل
آدمی وقتی خدا دارد چه میخواهد؟ محرمی در داشنا دارد چه میخواهد؟ محرمی در داشنا دارد چه میخواهد؟ آن که شد بیمار عصیان و گناهان با داروی توبه دوا دارد چه میخواهد؟ چه میخواهد؟ رو سیاهی شرمساری مثل من وقتی در قنوتش ربنا دارد چه میخواهد؟ چه میخواهد؟ اولین شب قدر و خونه خونه امام زمان، اولین شبی که مقدرات یه عمرمون تعیین میشه. ایدونی برات چی شما خبره ها اومدید جمع کران، بذار این طور مناجات و دعا رو شروع کنم. خطا کرد پیغمبر، اراده کرد حد و بهش جاری کنه. میگه آواره کوه و بیابان مدینه شد، دیدی طور نمیشه آوارگی در بدری کاری کنن. اومد وارد مدینه شد، رفت تو کوچه های بنی هاشم، دید حسنین دارن بازی میکنن، سنی نداشتن. امام حسن رو گذاشت روی دوشش، حسین رو گذاشت روی دوشش، اومد روبرو پیغمبر، گفت آجان میدونم خطا کردم، شایسته عذابم، اما واسطه آوردم امروز. به به، خبره گرفت. آقا حسن آوردم، حسین آوردم. این پیغمبر یه نگاه به حسنینش کرد، یه نگاه به امام حسن، یه نگاه به امام حسین. گل لبخند رو لب پیغمبر نقش بست، فرمود به حرمتی میوه های دلم بخشیدم. سید چی میخوای بگی؟ میخوام بگم آی خدا، من عبد فراریم،
میخوام بگم آی خدا من همون معصیت زده‌ایم که امشب با یه بار گناه آمدم در خونت. میدونم آبرو ندارم آماده ای، اما پسر فاطمه رو واسطه آوردم. امشب امام زمانم رو سر گرفتم. امشب به سر زهرا را بردم. خدایا به حرمت مهدی امشب یه لطف و نظری بخوان. امشب دل سمیع الدعا را صدا کن خدای سریع الرضا را صدا کن خدای سریع الرضا را. الهی به حق رسول امینت امانی بده بنده بینوا را. امانی بده بنده بینوا. خدا ببین واسطم کیال. الهی به حق علی شاه مردان مگیر از دل من صفای ولا را. دیگه کی؟ الهی به حق بطول شهید به جانم بیا با من رو سیه کن مدارا. بیا با من رو سیه کن مدارا. یا رب الهی علم دستتو بلند کن. یا رب الهی علم یا رب الهی علم یا رب الهی علم. صدای بنده نمیاد. یا رب یا رب الهی یا رب الهی یا رب الهی. بی مقدمه بخونم این ناله عشق میخواد. اگه بابا داری خدا سایش رو سرت نگه داره. الهی جلو چشم هیچ اولادی پدر زمین نخوره. شب یتیمی امام زمان شب ضربت پیغمبر فرمود انا و علی ابوا هذه الامه. من و علی پدران این امتیم. امشب
یه طوری گریه کن، یه طوری ناله بزن، این آقا آرام بگیره. مرهم دل امام زمان. من میخوام 2-3 بیت بگم با چشم گریون دعا بخونی. مثل زهرا، رحمت به ناله بلند، مثل زهرا که میان در و دیوار افتاد. آروم نگیری ها. بین محراب علی با رخ خونبار افتاد. ضرب شمشیر جفا کار ز بس سنگین بود. همه دیدن علی از نفس انگار افتاد. جانم بی هوا خورد زمینو، بی هوا خورد زمینو. یادش آمد همسرش فاطمه با ضربه مسمار. دست اون بسته و در کوشه تماشا میکرد. پیش چشمان علی فاطمه 100 بار. جانم یه اشاره کنم و رد شم، اما ندارم وقت نیست. زینب نیمه شب دید با اضطراب دارن در خونشو میزنن. جانم تو دوید در رو باز کنه، دیدی یه سر شکسته جلو ده. آی قربون نالت برم. دید بابا با فرق شکافته جلو در بیستاده. بذارید خودم برم، دستامو هیچ کس نگیره. اگه زینب منو این طوری ببینه میمیره. جانم ناله دار، نمیخوام دق بکنه وقتی که این در وا میشه. رحمت به ناله بلند. اگه زینب بمیره حسین من تنها میشه. حسین من تنها میشه. من میخوام یه بیت بخونم با دل شکسته دعا. اگه زینب بمیره کی سپره سنگا میشه؟ کی میاد تو قتلگاه هم ناله زهرا میشه؟ بذارید خودم برم
بذارید خودم برم. من میخوام یه جمله بگم و رد شم، منو بسم چون نگاهش به فرق شکافته افتاد، دیدن زینبی 2 تا دستشو رو سر گذاشت. آن حسین چیا میدونن من چی میگم؟ وا علی وا ضیقتم وا محمد. تا علی دید زینب خبره، تا علی دید زینب خودشو امشبا داره میزنه، یه نگاه کرد زینبو دریابید، منو رها کنید. محرما دویدن یا صاحب الزمان، حسن یه طرف حسین یه طرف، حساسا عباس داره میدوه، همه دور زینب حلقه زدن. یه نگاه کرد امیر المؤمنین، میخوام ناله اهل جمکران مثل صاحب خونه بلند بشه. گفت زینب دخترم، فرق مرا چو طاقت دیدن نداشتیم. نمیدونم بگم یا نه، فرق مرا چو طاقت دیدن نداشتیم. 18 سر بریده ببینی چه میگلی؟ دخترم آروم بگیر خالم، دخترم علی طاقت نداره، بسمه بگم و رد شم. دیگه دل آماده و چشما گریون. امام رضا فرمود ان بکال الحسین یهد الذنوب جمیعا. اگه میخوای پاک پاک بشی بر جدم گریه کن. آماده یا نه؟ من یه عرضی دارم یا امیر المؤمنین، چای ورق شکافت دید، بیقراری شدیدی طاقت نیاوردی، گفتی محرماش دویدن دورشو گره. آقا یه جا خیلی جات خالی بود. آماده یا نه؟ یه جا خیلی جات خالیه، نبودی ببینی 100 نفر می زدن زینب را. یا صاحب الزمان با سپر می زدن. کجا؟ لب گودال. یه نگاه بین گودال کرد، علی جاد خالی بودا. یه فرق شکافته انقدر بیقرارش کرد. اما میدونی کجا چی به زینب گذر؟ هرچه باد آباد افضل الاعمال زیارت الحسین. یه نگاه بین گودال کرد. من آروم بگم فریاد تو رو صاحب خونه بشنوه. آن یکی گفت هنجرش با من، خودت میدونی. دیگری گفت خنجرش با من.
ساربان گفت خاتمش با یه جمله بگم شمر بی گفت سرش با بگم رجب دلای حساس نعره‌ای زد زجر در آن میان و گفت سیلی دخترش هر کجایی دستا به تمنا بالا ناله بزن یا حسین بالحسین الهی الف بسم الله الرحمن الرحیم اللهم انی اسألک باسمک یا الله یا رحمان یا رحیم یا کریم یا مقیم یا عظیم یا قدیم یا علیم یا حلیم یا حکیم سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا سید السادات یا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا معطي المسألات يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا عالم الخفيات يا دافع البليات سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا خير الغافرين يا خير الفاتحين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الرازقين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الذاكرين يا خير المنزلين يا خير المحسنين سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من يا من له العزة والجمال يا من له القدرة والكمال يا من له الملك والجلال يا من هو الكبير المتعال يا منشأ السحاب الثقال يا من هو شديد المحال يا من هو سريع الحساب يا من هو شديد العقاب يا من عنده حسن الثواب يا من عنده أم الكتاب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستغان يا ذا المن والبيان سبحانك يا لا إله الغوث
يا من تواضع كل شيء لعظمته، يا من استسلم كل شيء لقدرته، يا من ذل كل شيء لعزته، يا من خضع كل شيء لهيبته، يا من انقاذ كل شيء من خشيته، يا من تشققت الجبال من مخافته، يا من غامت السماوات بأمره، يا من استقرت الأرضون بإذنه، يا من يسبح الرعد بحمله، يا من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحانك يا لا إله إلا يا غافر الخطايا، يا كاشف البلايا، يا منتهى الرجايا، يا مجزل العطايا، يا واهب الهدايا، يا رازق البرايا، يا قاضي المنايا، يا سامع الشكايا، يا باعث البرايا، يا مطلق الأسارى. سبحانك يا لا إله الغوث الغوث خلصنا، يا ذا الحمد والثناء، يا ذا الفخر والبهاء، يا ذا المجد والثناء، يا ذا العهد والوفاء، يا ذا العفو والرضا، يا ذا المن والعتاب، يا ذا الفصل والقضاء، يا ذا العز والبقاء، يا ذا الجود والسخاء، يا ذا الآلاء والنغمة. سبحانك يا لا إله الغوث الغوث خلصنا. اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا واسع يا موسع. سبحانك يا لا إله إلا الغوث خلصنا من النار يا رب يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل مهموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل مغيوب يا ملجأ كل مطرود. سبحانك يا لا إله يا غدتي في يا غدتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند كربتي يا دليلي عند حيرتي يا غناي عند افتقاري يا ملجئي عند اضطراري
يا معيني عند مفزعي سبحانك يا لا الغاث الغاث خلصنا يا علام الغيوب يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا كاشف الكروب يا مقلب القلوب يا طبيب القلوب يا منور القلوب يا أنيس القلوب يا مفرج الهموم يا منفس الغموم سبحانك يا لا إله خلصنا من النار اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا قبيل يا مديل يا منيل يا مقيل يا محيل سبحانك يا لا إله يا دليل المتخيرين يا غياث المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا جار المستجيرين يا أمان الخائفين يا عون المؤمنين يا راحم المساكين يا ملجأ العاصين يا غافر المذنبين يا مجيب دعوة المضطرين سبحانك يا لا إله إلا يا ذا الجود والإحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرضوان يا ذا الحجة والبرهان يا ذا العظمة والسلطان يا ذا الرأفة والمستعان يا ذا العفو والغفران سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاف يا من هو رب كل شيء يا من هو إله كل شيء يا من هو خالق كل شيء يا من هو صانع كل شيء يا من هو قبل كل شيء يا من هو بعد كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو عالم بكل شيء يا من هو قادر على كل شيء يا من هو يبغى ويفنى كل شيء سبحانك يا لا إله اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقب
يا مبين يا مهون يا ممكن يا مزين يا مغلن يا مقسم سبحانك يا لا إله إلا الغاث الغاث خلصنا يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في سلطانه قديم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عباده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن رساه حليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه قديم سبحانك يا لا إله الغاث الغاث يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسأل إلا عفوه يا من لا ينذر إلا بره يا من لا يخاف إلا عدله يا من لا يدوم إلا ملكه يا من لا سلطان إلا سلطانه يا من وسعت كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته غضبه يا من أحاط بكل شيء علمه يا من ليس أحد مثله سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث يا فارج الهم يا كاشف الغم يا غافر الذنب يا قابل التوب يا خالق الخلق يا صادق الوعد يا موفي العهد يا عالم السر يا فالق الحب يا رازق الأنام سبحانك يا لا إله اللهم إني أسألك باسمك يا غني يا وفي يا غني يا مليك يا خفي يا رضيم يا زكي يا بديع يا قوي يا ولي سبحانك يا لا إله يا من أظهر الجميل يا من ستر الغبيح يا من لم يؤاخذ بالجريرة يا من لم يهتك الست يا عظيم العفو يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى سبحانك يا لا إله إلا الغاث يا ذا النعمة السابقة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنة السابقة يا ذا الحكمة البالغة
يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظمة المنيعة سبحانك يا لا إله إلا أنت الغفور يا بديع السماوات يا جاعل الظلمات يا راحم العبرات يا مقيل العثرات يا ساتر العورات يا محيي الأموات يا منزل الآيات يا مضرف الحسنات يا ماحي السيئات يا شديد النقمات سبحانك يا لا إله اللهم إني أسألك باسمك يا مصبر يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منور يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر سبحانك يا لا يا رب البيت الحرام يا رب الشهر الحرام يا رب البلد الحرام يا رب الركن والمقام يا رب المشعر الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب الحل والحرام يا رب النور والظلام يا رب التحية والسلام يا رب القدرة في الأنام سبحانك يا لا إله إلا أنت يا أحكم الحاكمين يا أعدل العادلين يا أصدق الصادقين يا أطهر الطاهرين يا أحسن الخالقين يا أسرع الحاسبين يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين يا أشفع الشافعين يا أكرم الأكرمين سبحانك يا لا إله يا عماد من لا عماد له يا سند من لا سند له يا ذخر من لا ذخر له يا حرز من لا حرز له يا غياث من لا غياث له يا فخر من لا فخر له يا غز من لا غز له يا معين من لا معين له يا أنيس من لا أنيس له يا أمان من لا أمان له سبحانك يا لا إله إلا أنت الغفور اللهم إني أسألك باسمك يا قاسم يا قائم يا دائم يا راحم
يا سالم يا حاكم يا غالم يا قاسم يا قابض يا باسط سبحانك يا لا إله يا غاصم من استعصم يا راحم من استرحم يا غافر من استغفر يا ناصر من استنصر يا حافظ من استحفظ يا مكرم من استكرم يا مرشد من استرشد يا صريخ من استصرخ يا معين من استعان يا مغيث من استغاث سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث يا عزيزا لا يزال يا لطيفا لا يرى يا قيوما لا ينام يا دائما لا يفوت يا حيا لا يموت يا ملكا لا يزول يا باقيا لا يفنى يا عالما لا يجهل يا صمدا لا يطعم يا قويا لا يضعف سبحانك يا لا إله إلا أنت اللهم إني أسألك باسمك يا أحد يا واحد يا شاهد يا ماجد يا حامد يا راشد يا باعث يا وارث يا ضار يا نافع سبحانك يا لا إله إلا يا أعظم من كل عظيم يا أكرم من كل كريم يا أرحم من كل رحيم يا أعلم من كل عليم يا أحكم من كل حكيم يا أقدم من كل قديم يا أكبر من كل كبير يا ألطف من كل لطيف يا أجل من كل جليل يا أعز من كل عزيز سبحانك يا لا إله يا كريم السيف يا عظيم المال يا كثير الخير يا قديم الفضل يا دائم اللطف يا لطيف الصنع يا منفس الكر يا كاشف الضر يا مالك الملك يا قاضي الحق سبحانك يا لا يا من هو في عهده وفي يا من هو في وفائه غفي يا من هو في قوته علي يا من هو في علوه قريب يا من هو في قربه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في شرفه عزيز يا من هو في عزه عظيم يا من هو في عظمته
ذاته مجيد يا من هو في مجده حميد سبحانك يا لا إله اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا ضافي يا مغافي يا هادي يا داعي يا قاضي يا راضي يا غالي يا باقي سبحانك يا لا إله إلا يا من كل شيء خاضع له يا من كل شيء خاشع له يا من كل شيء كائن له يا من كل شيء موجود به يا من كل شيء منيب إليه يا من كل شيء خائف منه يا من كل شيء قائم به يا من كل شيء صار إليه يا من كل شيء يسبح بحمده يا من كل شيء هالك إلا وجهه سبحانك يا لا إله يا من لا مفر إلا إليه يا من لا مفزع إلا إليه يا من لا مقصد إلا إليه يا من لا ملجأ منه إلا إليه يا من لا يرغب إلا إليه يا من لا حول ولا قوة إلا به يا من لا يستعان إلا به يا من لا يتوكل إلا عليه يا من لا يرجى إلا هو يا من لا يعبد إلا هو سبحانك يا لا الغوث این الغوث شو بلند بگو قربونت برم يا خير المرغوبين يا خير المرغوبين يا خير المطلوبين يا خير المسؤولين يا خير المقصودين يا خير المذكورين يا خير المشكورين يا خير المحبوبين يا خير المدعوين يا خير المستأنسين سبحانك يا لا إله إلا أنت اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قادر يا قاهر يا فاتر يا كاسر يا جابر يا ذاكر يا ناظر يا ناصر سبحانك يا لا الغوث الغوث يا من خلق فسوى يا من قدر فهدى يا من يكشف البلوى يا من يسمع النجوى يا من ينقذ الغرقى يا من ينجي الهلكى يا من يشفي المرضى يا من أضحك وأبكى يا من أمات وأحيا يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى سبحانك يا لا إله إلا الغافر
يا من في البر والبحر سبيله، يا من في الآفاق آياته، يا من في الآيات برهانه، يا من في الممات قدرته، يا من في القبور عبرته، يا من في القيامة ملكه، يا من في الحساب هيبته، يا من في الميزان قضاءه، يا من في الجنة ثوابه، يا من في النار عقابه. سبحانك يا لا إله يا من إليه يهرب الخائفون، يا من إليه يفزع المذنبون، يا من إليه يقصد المنيبون، يا من إليه يرغب الزاهدون، يا من إليه يلجأ المتحيرون، يا من به يستأنس المريدون، يا من به يفتخر المحبون، يا من في عفوه يطمع الخاطئون، يا من إليه يسكن الموقنون، يا من عليه يتوكل المتوكلون. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث. اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا قريب يا رقيب يا حسيب يا مهيب يا مثيب يا مجيب يا خبير يا بصير. سبحانك يا لا إله الغوث الغوث. خلصنا من يا أقرب من كل قريب، يا أحب من كل حبيب، يا أبصر من كل بصير، يا أخبر من كل خبير، يا أشرف من كل شريف، يا أرفع من كل رفيع، يا أقضى من كل قوي، يا أغنى من كل غني، يا أجود من كل جواد، يا أرأف من كل رؤوف. سبحانك يا لا إله الغوث الغوث. خلصنا من يا غالبا غير مغلوب، يا صانعا غير مسنوب، يا خالقا غير مخلوق، يا مالكا غير مملوك، يا قاهرا غير مقهور، يا رافعا غير مرفوع، يا حافظا غير محفوظ، يا ناصرا غير منصور، يا شاهدا غير غائب، يا قريبا غير بعيد. سبحانك يا لا الغوث الغوث. يا نور النور، يا منور النور، يا خالق النور، يا مدبر النور، يا مقدر النور، يا نور كل نور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس كمثله نور. سبحانك يا
خسته نشی از دعا جانم. یا من عطاء شریف، یا من فعل لطیف، یا من لطف مقیم، یا من احسانه قدیم، یا من قوله حق، یا من وعده صدق، یا من رفضه فضل، یا من عذابه يا من ذكره حول، يا من فضله غميم. سبحانك يا لا اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفصل يا مبدل يا مذلل يا منزل يا منول يا مفضل يا مجزل يا ممهل يا مجمل. سبحانك يا لا إله يا من لا يا من يرى ولا يرى، يا من يخلق ولا يخلق، يا من يهدي ولا يهدى، يا من يحيي ولا يحيى، يا من يسأل ولا يسأل، يا من يطعم ولا يطعم، يا من يجير ولا يجار ولا يجار عليه، يا من يقضي ولا يقضى عليه، يا من يحكم ولا يحكم عليه، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك يا لا إله إلا يا نعم الحسيب، يا نعم الطبيب، يا نعم الرقيب، يا نعم الغريب، يا نعم المجيب، يا نعم الحبيب، يا نعم الكفيل، يا نعم الوكيل، يا نعم المولى، يا نعم النصير. سبحانك يا لا إله يا سرور العارفين، يا منى المحبين، يا أنيس المريدين، يا حبيب التوابين، يا رازق المقلين، يا رجاء المذنبين، يا قرة عين العابدين، يا منفس عن المكروبين، يا مفرج عن المغمومين، يا إله الأولين والآخرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث يا رب النبيين
والأبرار يا رب الصديقين والأخيار يا رب الجنة والنار يا رب الصغار والكبار يا رب الحبوب والثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب الصحاري والغفار يا رب البراري والبحار يا رب الليل والنهار يا رب الأعلان والأسرار سبحانك يا لا إله يا من نفذ في كل شيء أمره يا من لحق بكل شيء علمه يا من بلغت إلى كل شيء قدرته يا من لا تحصي العباد نعمه يا من لا تبلغ الخلائق شكره يا من لا تدرك الأفهام جلاله يا من لا تنال الأوهام كنها يا من العظمة والكبرياء رداء يا من لا ترد العباد قضاء يا من لا ملك إلا ملكه يا من لا عطاء إلا عطاؤه سبحانك يا لا إله يا من له المثل الأعلى يا من له الصفات العليا يا من له الآخرة والأولى يا من له الجنة المأوى يا من له الآيات الكبرياء يا من له الآيات الكبرى يا من له الأسماء الحسنى يا من له الحكم والقضاء يا من له الهواء والقضاء يا من له العرش والثرى يا من له السماوات العلى سبحانك يا الغاث الغاث اللهم إني أسألك باسمك يا غفور يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا عطوف يا مسؤول يا ودود يا صبوح يا قدوس سبحانك يا لا يا من في السماء عظمته يا من في الأرض آياته يا من في كل شيء دلائله يا من في البحار عجائبه يا من في الجبال خزائنه يا من بيدي يا من يبدأ الخلق ثم يعيده يا من إليه يرجع الأمر كله يا من لا ظهر في كل شيء لطفا يا من أحسن كل شيء خلقا يا من تصرف في الخلائق قدرته سبحانك يا لا إله إلا خلصنا من النار يا حبيب من لا حبيب له
يا طبيب من لا طبيب له، يا مجيب من لا مجيب له، يا شفيق من لا شفيق له، يا رفيق من لا رفيق له، يا مغيث من لا مغيث له، يا دليل من لا دليل له، يا أنيس من لا أنيس له، يا راحم من لا راحم له، يا صاحب من لا صاحب له. سبحانك يا لا يا كافي من استكفى، يا هادي من استهدى، يا كالئ من استكلى، يا راغي من استرعى، يا شافي من استشفى، يا قاضي من استقضى، يا مغني من استغنى، يا موفي من استوفى، يا مقوي من استقضى، يا ولي من استولى. سبحانك يا لا إله. اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق يا ناطق يا صادق يا فالق يا فارق يا فاتق يا راتق يا سابق يا سامق. سبحانك يا لا الغاث الغاث، يا من يقلب الليل والنهار، يا من جعل الظلمات والأنوار، يا من خلق الذل والحرور، يا من سخر الشمس والقمر، يا من قدر الخير والشر، يا من خلق الموت والحياة، يا من له الخلق والأمر، يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من ليس له شريك في الملك، يا من لم يكن له ولي من الذل. سبحانك يا لا إله. يا من يعلم مراد المريدين، يا من يعلم ضمير الصامتين، يا من يسمع أنين الواهنين، يا من يرى بكاء الخائفين، يا من يملك حوائج السائلين، يا من يقبل عذر التائبين، يا من لا يصلح عمل المفسدين، يا من لا يضيع أجر المحسنين، يا من لا يبعد عن قلوب العارفين، يا أجود الأجودين. سبحانك يا لا يا دائم البقاء، يا سامع الدعاء، يا واسع العطاء، يا غافر الخطا، يا بديع السماء، يا حسن البلاء، يا جميل الثناء، يا قديم السنام، يا كثير الوفاء، يا شريف الجزاء. سبحانك يا اللهم إني
أسألك باسمك يا ستار يا غفار يا قهار يا جبار يا صبار يا بار يا مختار يا فتاح يا نفاح يا مرتاح سبحانك يا من خلقني وسواني يا من رزقني ورباني يا من أطعمني وسقاني يا من قربني وأدناني يا من رسمني وكفاني يا من حفظني وكلاني يا من أعزني وأغناني يا من وفقني وهداني يا من آنسني وآذاني يا من أماتني وأحياني سبحانك يا لا إله إلا يا من يحق الحق بكلماته يا من يقبل التوبة عن عباده يا من يحول بين المرء وقلبه يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه يا من هو أعلم بمن ذل عن سبيله يا من لا معقب لحكمه يا من لا راد لقضائه يا من انقاد كل شيء لأمره يا من السماوات مطويات بيمينه يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته سبحانك يا لا إله إلا أنت يا من جعل الأرض مهادا يا من جعل الجبال أوتادا يا من جعل الشمس سراجا يا من جعل القمر نورا يا من جعل الليل لباسا يا من جعل النهار معاشا يا من جعل النوم ثباتا يا من جعل السماء بناء يا من جعل الأشياء أزواجا يا من جعل النار مرصادا سبحانك يا لا إله الغوث الغوث اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا منيع يا سريع يا بديع يا كبير يا قدير يا خبير يا مجير سبحانك يا لا إله يا حيا قبل كل حي يا حيا بعد كل حي يا حي الذي ليس كمثله حي يا حي الذي لا يشاركه حي يا حي الذي لا يحتاج إلى حي يا حي الذي يميت كل حي يا حي الذي يرزق كل حي يا حيا لم يرث الحياة من حي يا حي الذي يحيي الموتى يا حي يا قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم سبحانك يا لا
يا من له ذكر لا ينسى، يا من له نور لا يطفى، يا من له نعم لا تعد، يا من له ملك لا يزول، يا من له ثناء لا يحصى، يا من له جلال لا يكيف، يا من له كمال لا يدرك، يا من له قضاء لا يرد، يا من له صفات لا تبدل، يا من له نعوت لا تغير. سبحانك يا لا إله إلا يا رب العالمين، يا مالك يوم الدين، يا غاية الطالبين، يا ظهر اللاجين، يا مدرك الهاربين، يا من يحب الصابرين، يا من يحب التوابين، يا من يحب المتطهرين، يا من يحب المحسنين، يا من هو أعلم بالمهتدين. سبحانك يا لا إله إلا الغوث. اللهم إني أسألك باسمك يا شفيق يا رفيق يا حفيظ يا محيط يا مغيث يا مغيث يا معز يا مذل يا مبدع يا مغيث. سبحانك يا لا إله يا من هو أحد بلا ذات، يا من هو فرد بلا ند، يا من هو صمد بلا غيب، يا من هو وتر بلا كيف، يا من هو قاض بلا خيف، يا من هو رب بلا وزير، يا من هو عزيز بلا ذل، يا من هو غني بلا فخر، يا من هو ملك بلا عزل، يا من هو موصوف بلا شبيه. سبحانك يا لا إله يا من ذكره شرف للذاكرين، يا من شكره فوز للشاكرين، يا من حمده عز للحامدين، يا من طاعته نجاة للمطيعين، يا من بابه مفتوح للطالبين، يا من سبيله واضح للمنيبين، يا من آياته برهان للناظرين، يا من كتابه تذكرة للمتقين، يا من رزقه عموما للتائعين والعاصين، يا من رحمته قريب من المحسنين. سبحانك يا لا إله الغوث يا من تبارك اسمه، يا من تعالى جده، يا من لا إله غيره، يا من جل ثناؤه، يا من تقدست أسماؤه، يا من يدوم بقاؤه، يا من العظمة بهاؤه، يا من الكبرياء رداؤه، يا من لا تحصى آلاؤه، يا من لا تعد نغماؤه. سبحانك يا لا
اللهم إني أسألك باسمك يا معين يا أمين يا مبين يا متين يا مكين يا رشيد يا حميد يا مجيد يا شديد يا شهيد سبحانك يا الغاث الغاث خلصنا من النار يا ذا العرش المجيد يا ذا القول السديد يا ذا الفعل الرشيد يا ذا البطش الشديد يا ذا الوعد والوعيد يا من هو الولي الحميد يا من هو فعال لما يريد يا من هو قريب غير بعيد يا من هو على كل شيء شهيد يا من هو ليس بظلام للعبيد سبحانك يا لا إله يا من لا شريك له ولا وزير يا من لا شبيه له ولا نظير يا خالق الشمس والقمر المنير يا مغني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير يا راحم الشيخ الكبير يا جابر العظم الكثير يا عصمة الخاف المستجير يا من هو بعباده خبير بصير يا من هو على كل شيء قدير سبحانك يا لا إله يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ الذر والنسم يا ذا البأس والنقم يا ملهم العرب والعجم يا كاشف الضر والألم يا عالم السر والهمم يا رب البيت والحرم يا من خلق الأشياء من العدم سبحانك يا لا إله اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جاعل يا قابل يا كامل يا فاصل يا واصل يا عادل يا غالب يا طالب يا ذاهب سبحانك يا لا إله يا من أنعم بتوليم يا من أكرم بجوده يا من جاد باللطف يا من تعزز بقدرته يا من قدر بحكمته يا من حكم بتدبيره يا من دبر بعلمه يا من تجاوز بحلمه يا من دنا في علوه يا من علا في دنوه سبحانك يا لا يا من يخلق ما يشاء يا من يفعل ما يشاء يا من يهدي من يشاء
يا من يذل من يشاء يا من يعذب من يشاء يا من يغفر لمن يشاء يا من يعز من يشاء يا من يذل من يشاء يا من يصبر في الأرحام ما يشاء يا من يختص برحمته من يشاء سبحانك يا لا إله إلا يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من جعل لكل شيء قدرا يا من لا يشرك في حكمه أحدا يا من جعل الملائكة رسلا يا من جعل في السماء بروجا يا من جعل الأرض قرارا يا من خلق من الماء بشرا يا من جعل لكل شيء أمدا يا من أحاط بكل شيء علما يا من أحصى كل شيء عددا سبحانك يا لا إله اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا بر يا حق يا فرد يا ورد يا صمد يا سرمد سبحانك يا لا يا خير مغروف عرف يا أفضل معبود عبد يا أجل مشكور شكر يا أعز مذكور ذكر يا أغلى محمود حمد يا أقدم موجود طلب يا رفع موصوف وصف يا أكبر مقصود قصد يا أكرم مسؤول سئل يا أشرف محبوبا علم سبحانك يا يا حبيب الباكين يا سيد المتوكلين يا هادي المذلين يا ولي المؤمنين يا أنيس الذاكرين يا مفزع الملهوفين يا منجي الصادقين يا أقدر القادرين يا أعلم العالمين يا إله الخلق أجمعين سبحانك يا لا يا من علا فقهر يا من ملك فقدر يا من بطن فخبر يا من عبد فشكر يا من عصي فغفر يا من لا تحظيه الفكر يا من لا يدركه بصر يا من لا يخفى عليه أثر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر سبحانك يا لا إله اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا بارك يا ضارع يا باذخ يا فارج يا فاتح يا كاشف يا ضامن يا آمر يا ناهي سبحانك يا لا
يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يخلق الخلق إلا هو، يا من لا يغفر الذنب إلا هو، يا من لا يتم النعمة إلا هو، يا من لا يقلب القلوب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا ينزل الغيث إلا هو، يا من لا يبسط الرزق إلا هو، يا من لا يحيي الموتى إلا هو. سبحانك يا لا اله الا. این دستتو بالا بیار الغوث، بگو این فرازهای آخر رو. یا مغیل الضعفاء، یا صاحب الغرباء، یا ناصر الاولیاء، یا غار الاقدام، یا رافع السماء، یا انیس الاسفیاء، یا حبیب الاتقیاء، یا کنز الفقراء، یا اله الاغنیاء، یا اکرم الکرما. سبحانک یا لا الغوث، یا کافیا من كل شيء، یا قائما على كل شيء، یا من لا يشبه شيء، یا من لا يزيد في ملكه شيء، یا من لا يخفى عليه شيء، یا من لا ينقص من خزائنه شيء، یا من ليس كمثله شيء، یا من لا يغضب عن علمه شيء، یا من هو خبير بكل شيء، یا من وسعت رحمته كل شيء. سبحانك يا لا اله. اللهم إني أسألك باسمك يا مكرم يا مطعم يا منعم يا مغثي يا مغني يا مقني يا مفني يا محيي يا مرضي يا منجي. سبحانك يا لا يا أول كل شيء وآخره، يا إله كل شيء ومليكه، يا رب كل شيء وصانعه، يا بارئ كل شيء وخالقه، يا قابض كل شيء وباسطه، يا مبدأ كل شيء ومعيده، يا منشأ كل شيء ومقدر، يا مكون كل شيء ومحول، يا محيي كل شيء ومميت، يا خالق كل شيء ووارث. سبحانك يا لا يا خير ذاكر ومذكور، يا خير شاكر ومشكور، يا خير حامد ومحمود، يا خير شاهد ومشهود، يا خير داع ومدعو، يا خير مجيب ومجاب، يا خير مونس وأنيس،
يا خير صاحب وجليس، يا خير مقصود ومطلوب، يا خير حبيب ومحبوب. سبحانك يا لا إله يا من هو لمن دعاه مجيب، يا من هو لمن أطاعه حبيب، يا من هو إلى من أحبه قريب، يا من هو بمن استحفظه رقيب، يا من هو بمن رجاه كريم، يا من هو بمن عصاه حليم، يا من هو في عظمته رحيم، يا من هو في حكمته عظيم، يا من هو في إحسانه قديم، يا من هو بمن أراده عليم. سبحانك يا لا اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مرغب، يا مقلب يا مرقب، يا مرتب يا مخوف، يا محذر يا مذكر، يا مسخر يا مغير. سبحانك يا لا يا من علمه سابق، يا من وعده صادق، يا من لطفه ظاهر، يا من أمره غالب، يا من كتابه محكم، يا من قضاءه كائن، يا من قرآنه مجيد، يا من ملكه قديم، يا من فضله عميم، يا من عرشه عظيم. سبحانك يا لا إله يا من لا يشغله سمع عن سمع، يا من لا يمنعه فعل عن فعل، يا من لا يلهي قول عن قول، يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال، يا من لا يحجبه شيء عن شيء، يا من لا يبرمه إلحاح الملحين، يا من هو غاية مراد المريدين، يا من هو منتهى همم العارفين، يا من هو منتهى طلب الطالبين، يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين. سبحانك يا لا إله إلا يا حليما لا يعجل، يا جوادا لا يبخل، يا صادقا لا يخلف. آخرين فراز دو يا صاحب الزمن يا دستي برا ما بلند کنو، يا حليما لا يعجل، يا جوادا لا يبخل، يا صادقا لا يخلف، يا وهابا لا يمل،
یا قارا لا یغلب یا عظیما لا یوسف یا عدلا لا یحیف یا غنیا لا یفتقر یا کبیرا لا یصغر یا حافظا لا یغفل سبحانک یا لا اله الا هر کجای مسجد جمع کرانی هزار اسم از اسماء الهی رو به زبون آوردی مقام استجابت دعاست یه جمله اشاره و تحویل بدم میگه وقتی امیرالمومنین تو بستر قرار گرفت بیقرارتر از همه میدونید زینب کبراست. دیدنی دختره به شکاف سر نگاه میکنه هی به سر شکسته نگاه میکنه اشاره منو عزیزم فیض بدن دیدن ای زینب تا نگاه به شکسته سر میکنه بیقرار خودشو میزنه بابا یه جمله رمز میگم بابا زخم سرت شبیه مادر چشم ترت شبیه مادر غرق به خون و لالگونه بال و پرت شبیه مادر هوامو داری تا که خبره غم رو دلم میشینه نمیذاری دخترت زخم سر رو ببینه بابا داره میخشک شاخه یاس ببین چشام غرق الماس دست حسین تو گذاشتی چرا میون دست عباس یه جمله چرا با چشم خسته ای همه نور عینم گفتم و یا علی زل زدی از تو بستر به حنجر حسین حالا هر کجایی دست تو بلند کن هزار اسم از اسماء الله را آوردیم با این اشک چشم مقام استجابت داست اللهم این صدای جمکران نیست وقت استجابت فرج آقا دوای هر دردیه وقاعدا و ناصرا
و دلیلا. بیس رو پاد قربونت برم. بیس به احترام امام زمان هر کجا هستی. این دست تو بلند کن یا صاحبه. تقدمت والله ارکان الهدى. تقدمت والله ارکان الهدى. قد قتل المرتضى. قد قتل المرتضى. تهدمت والله ارکان الهدى. قد قتل المرتضى. قد قتل المرتضى. تهدمت والله. تهدمت والله ارکان الهدى. قد قتل المرتضى. قد قتل المرتضى. تهدمت والله. تهدمت والله ارکان الهدى. ارکان الهدى. قد قتل المرتضى. قد قتل. این دستت بیاد بالا علی مدد. تهدمت والله ارکان الهدى. تهدمت والله ارکان الهدى. قد قتل المرتضى. قد قتل المرتضى. قد قتل المرتضى. قد قتل المرتضى. نگاه کن مسجد. نگاه کن محراب. واسه آخر بار چهره مهتاب. التماسش کن بمونه پیشت تا نده از دل دیگه صبر و تا. میبینی گل گل میشه روی علی. میبینی گل گل میشه روی علی. تهدمت والله ارکان الهدى. قد قتل المرتضى. قد قتل. تازا همه بخونن. تهدمت والله ارکان الهدى. قد قتل جانم. قد قتل. همه نوح خون باشن. خدا. قد قتل المرتضى. قد قتل المرتضى. قد قتل المرتضى. هر کجایی بلند و رسا فریاد بزن یا علی. جانم جانم صدات بند نیاد.
بلند رسا فریاد بزن یا حیدر. علیان مع الحق و حق با علی، علیان مع الحق و حق با علی. اصل و اصول دین همین است، حیدر امیر المؤمنین است. اصل و اصول دین همین است، حیدر امیر المؤمنین است. حیدر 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 حیدر.